بسم الله الرحمن الرحیم. بلا تاخیر میں آج کی محفل حسن قرات کے قراء میں سے آخری مہمان فضیلت الشیخ قاری عمر الدماریسی حفظہ اللہ ان کو دعوت دیتا ہوں. الآن انا ادعو فضیلت الشیخ قاری المقری زینت القراء فخر القراء عمر الدماریسی المصری حفظہ اللہ فلیتفضل مشکورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى هو الذي أرسل رسوله بالهدى أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الحمد لله تمام. وكفى بالله شهيدا
وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. بسم تدخلن المسجد الحرام بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. لقد صدق الله رسوله لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. بارك الله فيك. بارك الله الحمد لله. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء
Écho, non, non, écho. Écolo, écolo. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا الحمد لله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى هو الذي أرسل رسوله بالهدى أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله الحمد لله. محمد رسول الله هو الذي أرسل رسوله بالهدى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله يا رب يا رب. ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله
يا رب. محمد رسول محمد رسول الله رسول الله والذين معه يا رب يا رب. تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيميهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه الحمد لله. يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار يا رب. الحمد لله. يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما والنجم إذا هوى آمين يا رب. كان القاف نعم. وعلى الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. آمين يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى. الحمد لله. الحمد لله. آمين يا رب. ما كذب الفؤاد ما رأى. لا أفتمارونه على ما يرى أفتمرونه على ما يرى ولقد رئيه نزلة أخرى ولقد رئيه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى
عندها جنة المأوى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشي ما زيغ البصر نعم يا رب ما زيغ البصر وما طغى ما زاغ البصر وما طغى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى لا إله إلا والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر نعم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. बैठे इंशाल्लाह तमाम भाइयों से गुजारिश है حضر حضر अभी काफी ان شاء الله ان شاء الله الله يبارك في عمرك الناس يقولون شيخ تقرأ سورة حاضر حاضر ان شاء الله बैठे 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 حاضر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير ما يفتح
الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله جزاك الله بارك الله.